الزول فلاون ديك حد بماشي نساء ذي مسوفا نتشقو فين ومزقون ذا مالو إلى عرضا غير تفكا ومزقون أم البواقي وكنا دمسلايا غاف الفاض نتشقو فين ومزقون يسولي غيا كان مسلايا وساقي غادي لي غاف تشقو في مزقون الناقوي السبعة يدي سوفا ومزقون كاتب ياسين نتيجي وزو ذا شو ذا ناقوي السبعة ناقوي السبعة ديون وضريس يقولها محمد ميهوبي دونك يفضى غاف ثلاثة يحريشن لي تزورا يسعى سبعة يوذا ماكي إلا أسورتي ديو أونيك تاعسان لو فيجيل إلا ثلاث نغماست إلا بونكي إلا مخور إلا مغيظ إلا العقل نا الشيخ نتا الدرث دونك وكذا كاين خمسة يوذام مكل أواذم يسعى سي كاركتيريستيك نا سي سبيسيفيتي دي شقوف تاعنا يمين كل يوم نزمر نستان سامبولي الحاجة نعم كل يوم كل وذم يساعد فيرس اون سينيفيكاسيون نا يساعد فيرس تو ان موند دونك خمسة يوذا ماكي نتا زوارا اون لوكورونس وكذا قدنا ثورا دونك ابونكي ثنغماس امغيظ اماكور ذا العقل نا الشيخ نتا الدرث بغانا نروحن الشتكين من كل يوم يساعد شاسيني الى القاضي دونك روح نداك البيرو القاضي يديزكان دي ساتيام ايطاج افاش تاكي تشقوف تسميس الناق والسبعة ناغ لو ساتيام ايطاج دونك نسا احريشة منزو عندها خمسة يوذا ماكي هذا عدين غا فوسورتي نغا في لو فيجيل كنا دي ولي الكوافنسن دونك داكي غادي لي شط امسلاي كراسن كنا نيسينو كار نيسين كل يوم يار يوذا ماكي ذا شو ثن ذا شو بغانا خدمنا الساكي غير القاضي مثال داف هوني تاكي نغا حريشة كي منزوم نروح وحريش ويسين حريش ويسين يضرون داخل لاسونسور لاسونسور يكتاوين روانا كوي سبعة تاع البيرو من القاضي دونك اكن فدونا التالين تروح تريسيتي الحبسن خمسة يوذا منا هذا وقعن داخل سميتو لاسونسور كي وغير بالك نفس ساعة اكثر ادقي من دين ومن بعد سوا شني تقلق سطلام سوا ذوت سوا تفغت تقصيضين يا الدنيا كان دونك ادناف بليك اما كورني يدي تروحون يا الثلاثه اكنا دي ستنيه ديال البيرو القاضي خاطر ثاني ديال الكونديسيونيل دونك ملي تسرحن وتسرحنا راه سكنا راه براءه سرحنا ديال الكونديسيونيل دونك الى شاك ماردي السمانه ديروا هذه ستنيه ديال البيرو القاضي ومن بعد العاقل تدار في روح بور ديبوزي بلانت كونترا كراكني نتا دونك يسعى خال دي تدرث بغانا ستكسن كان تدرت يبغى فيا كور نتا دونك نشتاق نزرو في راه مزيور السبيكتاكل يروح دادي ديبوزي بلانت دونك ثاني غمس ذا تسعة شغل امغيث يروح دادي دوموندي اخام دونك وكذا كين ابونكي ذا يروح حد كنا دي ولي ثمثالتي انا نتذريم ثاكل يوم كذا القاضي يروان نشتاق كل يوم غادفدون دي كونفلي غادفدو كونفلي مقران يار ومكور وكذا العقل النية خاطر ما كورو كذا العقل زدان كيو تدرت دونك فاش تاكا دي الدنيا غادي تزورا لكن كلش سي دو لا سيمبوليك ا كيلكو شوز يمكن ساعة العقل ني كي سيمبوليز لو فو اسلام نا لي موفي مسلمون راهو كاد يكتساكرن سيس من الدين راهو كاد يخدمنا ندير سيس من الدين اما كورني اون سيمبوليز يون يغلين غير الحبس خاطر يبوث النيف يمي ما كورا كاع غير يروح الحبس خاطر يوث إلا يقوث مي ذي الحقيس هاي راه إلا ويس يحقرني ماس يوثيث ذي الحقيس دونك فاش تاقيا الدنيا هذاك انا شتاقيا كويشود غار اني لاند شقوف ثنا غانا ويس سبعة سيك ديال الديبار ولا شوني ستوار وثلاث حكايت حكايت تشدي بوين تبوتي د لا رونكونتر الملاقات ميد ملالن يوذا ماكيا يدفوندي اون ستوار افون دملالني يوذا ماكيا لا نسالة حكايت نسا كان خمسة يوذا ملحون اتزرن القاضي من كل يوم في الحاجه غير ثيانان ومن بعد طلع مني لاسونسور حبسني تحبس تقلقني انا شتني كي سوليد في قصيرين نزيك المي برانت هذينا سي من غير دونك من بعد دخلني ولا لا كوربسيون ولا ثنغماست دونك تبغى تخدم الشغليس تنغماست يسعنا سيرم يسرم من غير زدات يسرم من تسوال تنغماست تنقرات التلفزيون تنغماست يتوسنن تحمل الخدمه يقيس قول دونك تبغى اد انترفوني دا عندنا امغيد مسكين دون كيف كان يساري دريمون يتستحي تولي مانيش يتسرى مانيش دي الطرف مثل ذرتي دي عاش ولا تسهيل راه دونك كما كندوني تطاف كان الطرف الشيخ نيو سي ان بيرسوناج طري
فيولون ما نزمر دينا كاكيا يون كي يتنيرفي رابيد ناغا إلي فيولون Amo Karni Daran, c'est quelqu'un de sûr de lui, c'est quelqu'un de très engagé. Mais d'abord, c'est quelqu'un de classe, c'est quelqu'un qui sait parler. C'est un diplomate quelque part, il sait يهضر, il sait يفروثي لوفان, il sait. Donc, Gwanchtagir Koulien, Khmsé Oudam, un espace clos, un espace très restreint, من ساعة l'ascenseur, الحاجة يضيق مليح, un espace très restreint. Donc, c'est un espace clos, c'est un jeu. Très classique, cyniquement, on sert beaucoup de déplacements, beaucoup de jeux corporels et tout, c'est un contraire, quelque chose de très tendu. نحلفوا هنا يسولي انت شقوف ثاقيا هذه يحلفوا يديقني لا تحلفوني وذم سوريسان خاصة كنيا لا سنة نسولي مقرث ومعنا نحلفوا صديقني لاسونسور اشي يصوض من بعد مشكلة كي قلان لو بروبليم كي قلان يار ومكور وكد الشيخ العاقل اللي تدارتي ميقيو تدارتي زدغان ساعن لي بروبليم نزيكا كليا يديك فلان يبض العقل الني وكدو بونكيا خاطر ساعن لي زانتيري اون كومان العقل الني دونك يوكر اخال تدارت كنا ديفنو ديك شي كوبيراتيف ابونكيني يرضى لاش ديدري من الى عقلاكي ايوا كنا ديفنو يدسدغان دونك يسينا ثنيد ساعن انتيري كومان داك لاكي وكتكباني ثاقي البنيه السليم اما كوراكي يزرا في ذات يسالي الدوكيومون ادي سفكنون داك كاين خلني تدرت ماشي من الحاج لي غنشيخني تدرت دونك كنا بور بروتيجي لور زانتيري نغان دونك نغان اما كوراكي اذا كي غادي يبدو فريمون ان ديبا غادي يبدو ان كومبا يار ثنغماست كي يدني اون فام ذا ولا نشاف اونغاجي كي ام بيان فير سون طرافاي كني غاديني ثيث خاطر نثني فغانا ما كاين المورتر سين وليدي يموت كريس كاردياك يتقلق ذاكي يموت نتا توهي ثني صنون كدني ثيث تدني بلي تكون ويثي نغاني تو ذاكي او مومون ياكي اما غيثني يطف كان مكان ني غاوند بليك شي كالكان كي ني با ترو سور دو لوي ديوني تستحين بيسكي عاش دوني تي ستوار تو سا ومن بعد اما غارني العقل يصوض هذه ياخذ نغماست هادشي ستاركيت خاطر يزرا ثاركيتي ساتسوغال تنغمس تمقرات نتا يسال المعارف ان بو بارتو ني سيخثي وثنح يعني دبليك يموت كريس كاردياك اكمن هو تخمض التلفزيون دونك انت ثولي مانيس تقشيش تمشطوح ثولي مانيس سميث تتركو هادشي اللي كان ستون جورناليست كي بريزونت لو جورنال دو 20 مدناك توالين مدناك حملن سي تو سا دونك الا ليسي طومبي الكومبا ثنيسن يرفح هاد الدويدون ذاكي ا سو مومون أدرو كيلك شوز دينابيتويل مع كيلك شوز أي يفدلن أو أفريد يشقوف تنغم زكون ذاكي أدي يغلي لاسونسور دونك أدي لاسونسور هاد مثنوك يلا نكوني دي قدريس نغادي لا ميزون سان نروح أيون لموند نيران دونك نروح على لود لا الموند ونسينارا نروح على ريوث نتوذرت ونسينارا دونك نروح على موند بلان دو كولور بلان دو في بلان دو أنا في القضية أثنا فافيك ان ستيل avec une vie autre que celle qu'on vit aujourd'hui. Donc, on l'a imaginé avec le groupe, avec le scénographe. Donc, on a pu fonder un monde imaginaire. Donc, nous faisons une qadhi. وكذا نفع بولبول يون لاسيستون القضيه داون دونك ذاكيا انا رونفيرسي دون ان تياتر بيوميكانيك دون ان تياتر دومور دون ان تياتر دو كور دو جيستويل دونك نروح سي الكادر ني كلاسيك يدن في ذاك داخل تشقى داخل لاسونسور مثل ما يعني لاسونسور نحر الموند ني نظن دونك نروح كاريمون ان اوتر ستيل ديكريتور ان اوتر ستيل دو تياتر اي اوتر فيزيون دو تياتر اي اوتر ابروش دو تياتر Donc, on a déjà le contraste qu'il y a entre les deux mondes. On l'a logiquement, on l'a fait sentir. C'est les deux styles de théâtre totalement différents qu'on a pu utiliser dans le même spectacle. On va dire le même spectacle, c'est l'histoire. Le fil conducteur est جان. داخل نشوف ثم زقون تحكي اثنين إلى دنحكو. Donc نبض غير القضية. إميا دي تشقوف ثم زقون دي تشقوف ثاقي أنا قوي السبعة دي تزورنا نحن على القاضي ومن بعد يعني د لاسونسور روحنا للقاضي نظن القاضي يدي زكان دون ان اوتر موند دون اون اوتر لوجيك دون اون اوتر ستركتور دون الموند يمخالفن ماضي غافين كنين لنتايشيا ذاك من بعد دينا ذا مغيثني ونا كني كطفن
في عمرث نتا يوالن ذا مكادينيغ ثورة دينا نتا يوال لو بلوز اونجاجي غراسن نتا يروحنا يقابل تيدت نتا يروحنا دينين تيدت ومن بعد دينا ذا خامن تيدت يسميسو مكانني ويدي سان الحق ومن بعد دينا داوذنا كنت تحكون تقسيط افيك اون مانيير كاريكاتورال تما نعاود نحكي تقسيط ني اما تفكا ليكزومبل تقسيط سبيدر مان نوزري غير نطارزون تتولد الفيلم وكتولد الديسان انيمي سي لا ميم هيستوار لي ميم بيرسوناج مي راكونتي اوترومون دونك كما كنديرش تاكي غنخدم قلنا وي السبعه بعد ثقرا هذا ربحن وذي لاقنا دونك هذه تربح ثيدت مي نبغى غادي نفكر شقوف فينا ميساج ديسبوار ميساج دو فيريتي ديالنا نولي كان الوقت عندي نسولي شقوف ثاقيه لا سيتي ان طون دو ريفولوسيون دونك الى الحراك يافي بوكو دو بون زيدي كنت مرتضى غير زداث هكذا تبدل تسواث نكوني هذا نشتي كون فادني شقوف نوم زكون فادني نيا بلي كي لاقي نوفيل ستركتور يلاقي نوفيل لوجيك يلاقي نوفيل فاسون دو فوار لي شوز لكن انت مور تتبدل الدوغالا ليكيب يخدمني دي نعاود نخدم دي شقوف تاع مزكون دونك دي اسورتي في القسم عمارة امغيث تساسي ياسين القاضي ذا عزيز سوداد ابونكي صادق يوسفي اماكور ملك فلاق العاقل ذا حمزه مشمش ثنغماس طالبي زوليخا دونك تاكي غايتشقوف لو سينوغراف ماس سفيان مصباح الميوزيسيان جمال كالون دونك سيتي اون اكسبيريونس كويك تحفظ غطاس نكينيا كويك عاشر غطاس لي بون مومون لي مومون عندها ثلاث الخدمه لي نسا ان تكست طري كومبلكس نسا دي بيرسوناج داون طري كومبلكس دونك نسا داون اون روي نغم كادينيغ un fil conducteur d'un très complexe donc on a beaucoup travaillé كنا نشوفها تشقوف تاع مزكون يعجبن الغاشيه دونك كانت سمكتيها تشقوف تاع مزكون تبوسين ورازن فاش تا مزكون امازيغ دي باتنا تبو غراز لا ميزون سان تبو غراز لانتربريتاسيون ماسكولين ملك فلاك دونك تاكي كنت تشقوف مزكون نسرام يعجبون دويني تحكير نفهمم اني تحكير ثنميرث نون ثنميرث ومزكون وخمو مزكون ام البواقي غافينا كان يخدم غاف لينيسياتيف كي بو ادم سلين الغاشيه غافين خدمن كنا ميوسنا نكراسن ينازورا كنا خرصوم ذي الوقت ثاقي الهلاك كي لا كوفيد 19 خدمنا خساره دي دونيث دونك كنخرصوم تقيم شي طوح لاكتيفيتي قيم ينازور نخدمن تسموالين كراسن ثنميرث نون